غزة عم بتموت، عم بيموتوا الناس حاليا، عم تنهد البيوت كلهم عليهم، هم واهاليهم واعمامهم واخوالهم واخوتهم وهم نفسهم، حتى هم متوجعين. كيف سامعين؟ كيف سامحين لغزة هيك يصير فيها؟ هي جزء منكم، اشي منكم، كيف تدعوها انها هي بس تكون بالنسبة لكم ولا شي؟ لازم تكونوا ايد واحدة مع بعض، كلنا نكون بايد واحدة، نساعد غزة ونحرر فلسطين. مش بس غزة اللي هي باسمها بلد حرر، يعني إلا الحرية ولا غزة ولا كل المدن العربية. احنا نتحرر خلاص. ضربتونا، قتلتونا، متنا، انضربنا، انقتلنا. احنا مش قادرين نقاوم، مش قادرين نتحمل اللي احنا فيه. وحقنا ان احنا نعمل ونساوي، ما نضلنا محبوسين بمكاننا ببيوتنا خايفين. احنا نطلع، نتحرر، نعيش بالحرية، نعيش بالأمان.